حزام الامان. ابقوا ويانا. زين شوف. وقف. نزلها بعد. اي بعد تنزل. انا خاف. انا حلايه. هو على حسب هذا صدق. طبعا اذا لاحتك ان حلايه تشوف الموت. هو على تلسع لسع. هو ما تقرص هسه رجلي. تجربه حلوة، النحل هذا ورانا وراح نفتح لكم الخلية ونشوفكم العسل شلونه. خليكم ويانا وتابعوا المقطع للاخير. يعني بعد ناخذ الامان. لا بعد ما هاي بيها؟ اي. امان الامان بعد. بعد نغادر. يلا. جهزت، انا جاهز يا نحل. وين النحل؟ تعالوا تعالوا اخوان. وين هاي الكبيرة؟ ها تعال حمودي تعال. هو هم يقرص بالرجلين؟ يجلس بس سهلات الرجال حتى اني وين ما عليك. اذا حطت على رجلينك بس قلونا لين ما نشوف. نقل لك قرب. هسه انا خشمي يحكني شلون احكه؟ روح. بس تعال تعال. تعال شوف النحل. شيله شيله اللي طار هيك. والله. هذا الاطار. روح. رجع للطار. لا ذب جوفك، لا ذب جوفك. طفى يم وجهي طفى. ها. هنا. طبت. ثلاثة. هذا شلون يرجع للطار؟ مالك حالي. هاي شنو وين رايحين؟ مع الاسف عليكم تعالوا. ها اللي ورا ماكو كيف شوف لي. ها هيك هيك عليه عليه هسه هسه هسه. اروح يم ثاني. تعال تعال. انا بس ها رجعها. انت ترجع. دينك ما رجعها. انت تعال، واحدة براسي واحدة براسي هسه. هنا والله. تعال وين؟ شوف اللي ورا هنا. هي هو. هاي شنو؟ تعال صور تعالي. وحده عليها هاي هاي. نوح هاي. هو علي. هاي طلعتها. ايه هو علي. الدغم كدر. انت عاد لابسين، انا قطعت تصوير من ورا النحلة. طلعتها وعلي. وينكم؟ انا اربع قرصات. ايه. ام البنين. صدق؟ واني واني. هاي براسي. ايه. والله. هسه. قطعت التصوير من وراها. بو عليه بو عليه. ما قرصت. ايه. اي تعال والله. هاي وحده قرصتني. وين؟ لا ماكو. والحسين وهاي وحده هنا شوفها. هاي. درستوا؟ وين يا معود ماكو. هاي هاي. وين قرص؟ وعلى طبط غير جو. مو لا طبله من جوا. شو والله؟ وين؟ طلعت السلايه؟ وين القرصات؟ ماكو يا معود لا. هون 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 خو ما بي بس بو عليه بو عليه حتى ذبها. يلا انزل انزل. هون فوق بس بو عليه. هون هون. ايه. صدق؟ والله بس ما طالع السلايه لازم من ورا من ورا. ايش فيك؟ وهاي وحده هاي. بس بو عليه انا اريد اذب القناة. واحدة براكم جت جت جت. ايه. والكعبة هاي عليك. لا تطقها، ليش طقيتها؟ شو اسوي ابو عليها؟ ماكو عم والله. بس خليه يشيل غماصه. اوقف تعال تعال اوقف. هاي بيدك ايه. شنو والله؟ قتلها قلبي. هو شو قتلها؟ قتلها. على رجليك راح تصعد ترى. ارجع اغسل الحذاء. تعال شوفوا وين شوفه. الحذاء تعال. ليش قطعته؟ هذا خوش صور. شوف الحذاء. عمان مستسلم للنحل وتجربه ما اعيدها بعد. هيدا. ابد ابد. شوفوا شوفوا. ابد ما اعيد هاي التجربة. ما انصحكم تجربوها. درع وهذا طبلنا قرصني. قرصني لي ورا من ظهري. انا راح انزحن هناك ما انزحن لا يجينا. انا الاخ حسن انقرص ثلاث قرصات. والله العظيم قرصة بظهري وقرصه هنا بصفحتي وقرصه هنا. وحق ربك. وروح. هسه دي شوفها مكشف. النحل مكشف، النحل مكشف. راح نروح ويا الاخ هنا نرجعين. طبعا حسن بالعباس نزعها هاي وسوى لبسها، الا قرصنا النحل كنا قرصنا. حسن حسن ما تبت انت حسن؟ ما تبت؟ عوفني بحالتي بروح الحسين. ما تبي تريد تنقرص بعد؟ اخوان اسوء تجربه بحياتي. اخوان خل اقفل لكم هذا. يلا مشينا. شوف راح نروح نرجع النحل وادعوا لنا ما ننقرص. راح نروح نرجع النحل. هذا حسن احنا وابو علي، ابو علي انت تخاف لو ما تخاف؟ لا ما اخاف. والله مسألة عادية. اي بس احنا نخاف، غير انت متعلم عليه. هاي الماكينة شوفوها للبيع. هاي راح نرجع لهم. طبعا انا نازع الجف وكلش اخاف والله العظيم. هذا الصندوق وصلناه اللي فتحناه، شوفوا بعد ما مرجعينه. هذا حسن انا نازع الجف. هذا النحل شوفوه بالحسين قرصنا تقرص وشردنا، وهسه الولد يعني هم رجعونا جبرونا نرجع لان احنا توبنا. تعال ابوي صور. فما تقرب لهن منا وباوع. خاف تجون. حتى لو نتقرص. لا لا ويش؟ حسن يريد يرجع حتى لو نتقرص. يقول رجع حتى لو نتقرص. حسن تراجع حسن؟ يلا راح نرجع، راح احط الموبايل للولد هم يصورون. اخوان راح نرجع نسد هاي اللي فتحناها. تجربه خطره والله العظيم. خليه وعلى مالتها يعني على وضعها الطبيعي، فخليكم ويانا اول باول وتابعوا. اذا انقرصنا التليفون جبل. يلا يلا حسين. حسين منه قبل، روح منه خلي يجي لنا، كون منه. روح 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 خلي يجي. هذا التصوير هذا وين يوصل لي؟ لا لا صدق. طبعا حسين دنا حسين خلى موبايل حسن على التصوير. حسين هو ابو النحل. هذا قرب قرب بعد، انا ما اقدر اقرب لابس كيف. هذا موبايل حسن يم الخلية مال النحل، وهسه جاي نتحدى حسن يروح يجيبه. جوا يا معودين. ها حسن حسين جوا فوق مراسي لو جوا. ها شو اسوي لك؟ فوق مراسي لو جوا. لا جو. احنا هسه احنا جو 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 جوا والله يا مراسي. هاي هاي هاي. يا علي يا مراسي. لا لا حد ثاني. بابا. تعال يلا الموبايل. لا حد ثاني. بابا بابا اعطيني الموبايل. طبعا حسن راح يجيب موبايله، موبايله هناك فوق الخلية. هذا جاي يلبس هسه هو تقرص، جاي يلبس راح يجيب موبايله. هذا الموبايل مسألة خطرة والله. احنا اليوم بس على الخلية مال النحل. ذاك موبايل حسن. تعال تعال دنا. هذا موبايل حسن. حسين. شوف النحل عليه. هاك ابو علي من يمك صور انا خاف. دنا لا دنا. هذا موبايل حسن شوفوه قربت كلش وأنا دنا ما لا أريد. تخاف والله. لا بروح لحسين ادفع لي. والحسين ما ادري. هذا موبايل حسن. والله شاهد هذا موبايل حسن. وعلى النحل عليه. شو يطني؟ شوفوا هاك ابو علي راح يتقرب عليه نصور. انا خاف عليه يجي. شوف موبايل حسن شوفوه. خلي موبايلك على لا لا بروح لحسين. والله راح خلي موبايلك على بروح لحسين. بروح لحسين. حنا ابو علي. بروح لحسين. هو هذا حيرين دحنا راح ينزل علي دحنا. لا لا والله عليك. حنا انا راح هاجر هاجر واخذ. حسين حسين ابو حسين ابو حسين خلي اصور، خلي اصور فيه، لا صور فيه والله، صور فيه ابو علي. قرصك قرصك. جيبه جيبه جيبه. على راسك على راسك. قرصه قرصه النحل والله قرصه. انا قلت له لا يما ايه، قلت له لا تروح. الله. صندوق حسين. حسين الموبايل بعد، صورنا. راح اجيب الموبايل. تروح تجيب الموبايل ولا سده؟ راح اجيب الموبايل حسن. روح يلا. بس القف لك هيك بس. جيب لي خيط من عند، جيب لي خيط والعباس على ما ادري شنو فيه. جيب. روح روح. اجت ببعض. خيط يا شيل يديك. لا هو قبل من فوق. شيل ايدك. لا. لا لا لا. هاي شنو هاي؟ ابو حسين قرصني والله. بس وقف. من جوا من جوا مو هيك. يوسف بابا روح. والله حرنا بالموبايل. ليش حسين ليش؟ ماكو من ورا ما صار. والله لا تطيح بيدي الا هذا هم خليه. الله شاهد. لا الهم زين ما اعطيتك اياه. شو تصور؟ بعد ما يصعد لك لو مو مو يحطن على وعلي شو؟ طبعا والله النحل بس يطب لك من جوا. القرصه شنو؟ القرصه مالته تلدغ لدغ. لبسك كله غلط. ليش هاي فوق مخليها؟ اي المفروض له هيك. مو هاي لبسها من جوا. بعد ما ادري غلط بس الجواريب. بس ابو علي. كان هاي هيك ما تاثر هيك كاثها. زين راح لا، اجي أنت يمك مالك اعطيك شغل. قبل واحد. شيء. زين اعطي تصوير قبل واحد يصور. هلا حبيبي. سلام قلبي. زين. هلا عمري. تمام تمام. يلا روح. متفقين؟ روح. يلا. خلي اروح وياه صوره. والله العظيم واحد نحل ياخذنا حاصل فاصل. حسن يشرد بيه هيك. صار الدنيا الليل. وخر حماده وخر قرصكم وخر. بس باعش قد على موبايل حاطات موبايل هناك حسن. طبعا شمرون. شف اهم شيء تشف. يلا حسين راح اجيبه طاير. لا على كيفك. على كيف، على كيف. على كيف على كيف ما لك شغل لا تخاف. على كيفك. على كيفك نكته نكته بالبدايه. اجا حسن حسن جيبه. زين شو اسوي لك؟ موبايل. سوا شكو يلا. تمشي لي غادي شرد الثواني من جنك. جيب الموبايل جيبه جيب الموبايل. ايه جيبه جيبه. تعال شوف والله حطت عليه. شو هناك شو هناك؟ وينها؟ ذبيتها هي راحت. صور صور بس لازم هيك احنا مصورين. شو تعال شوف هناك واحده هم ثاني. شنو هاي جاي احنا هنا؟ ماكو ماكو. صورت؟ تمام. روح انه حسن والله شوفني من ورا. لا ماكو. ولك واحد علي. شلون ما قصتني؟ والله الموبايل وين؟ ليش قلب التصوير هيك على ظهره؟ على بطنه. ما طالع. ما طالع ولا نحلايه. صدق. زين الموبايل على الشاشه فوق. النحل النحل على الشاشه. ايه هو هو التصوير اللي فوق. لا. لا تصوير الجو. ظل جوا. اهم شيء ذكر وين هو؟ يا ابو ايش؟ هذا شوف ماكو. والله بس اقطعي. بس باع شعري سيوف صاير. بس باع شعري مشط بزونه. شوفوا من ذبيت هاي شوفوا شعري شلون صار. تكرمون شوفوا الاحذيه. تعال حسن تعال. شوف شوف الطين وين صاعد. اخوان تجربه نصيحه لا احد يجربها. العظيم هسه جسمي كله متقرص من النحل، هاي قرصه وهنا قرصه وهنا قرصه. شوفوني شوف. جعر جعر. سده هسه. انا اعطيته للولد هو راح يصور ما اروح. شوفوا ذبيتها هاي. هو والله راح سلامة عليه. لا بروح لحسين. والله راح اخليه بالصندوق. ابو علي شلون اروح للبيت؟ هاي بكيفك روح البيت. bye bye. الف عافيه اخذي. هاي هي. ما وصل ذاك المكان ابد. روح. علي راح تطلع الموبايل؟ لا خليه. لا خليه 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 اثنيناتهم. جي جي اعطيني اياه. لا لا تخليه لا لا تخليه صور الناس. دنا دنا دنا. شوف موبايل حسين. النحل راح يزل في الشاشة. يلا علي، هذه النحلة. عشان على.